نهبطو glissement تاعي من ال plafond لفوق، من ال plafond حتى لهنا glissement تاعي. هاكا glisse. استنى استنى باش نشوف. هنا glissement تاعي، من هنا glissement تاعي. ومن بعد نزيدو livraison déjà على النقطة. خاوتي عندنا النقطة هذه بركا نتبعو بالكورنيرة، نجيبو الكورنيرة ونفيكسيوها هنا برسيو كاع، ندورو على ال panneau كامل، على ال panneau كامل. عندنا هذه كيفاه نقصها، نحط الكورنيرة تاعنا من هنا حتى لهنا. واش نديرو؟ نديروها بالزايد شوية على خاطر حبيبة ونقصها، نقصها من فوق من هنا. نقصها ونطبقوها من بعد نقلبوها هنا. البلاصة هذه نجيو نديروها تحت الخط كيما هكا، ومن بعد نفسروها هنا. هنا نفسروها هنا ترسيوها، تبعوها كامل ترسيوها. نجيبو شي فراغ هذا نحطوه هنا كيف كيف. عندنا نخدمو بالباطو، نخدمو بالباطو ولا نخدمو بالفيساز بالطريقة هذه. نضربو شوية هكا، نخلطو شي أخرى ومن بعد نمشيو في زوج صحاح، كاين تاع الباطو كما راكم تلاحظوا خاوتي، رانا دورناها بالكورنيار داير ساير هاك جات. درك الخطوة اللي وراها خاوتي هي ان نهبطوا ال neuf تاعنا. كما قلنا سابقا ما نهبطوش neuf، نهبطوا تحت ال neuf، نديرها plaque زايدة شوية ومن بعد نحكموها بال niveau laser. الخط تاع niveau laser هذا كي نهبطو نطراسيو بال niveau laser، بعد نقصوها فوق السما. دركا نديرو خاوتي ونزيد دركا كما قلنا نهبطو، نجيبو قطعة تاع ال plaque هذه نديروها زايدة شوية. هاو الخط تاع ال niveau laser، هاو كما واش نديرو؟ نجيبو ال vis كيما هذا نفيسيوه ومن بعد نجيبو كورنيرة ونفيكسيوه هنا. كما راكم تلاحظوا خاوتي، هاو خط تاع niveau laser، الكعبة قصيتها بالزايد شوية، ال niveau تاعنا راح يجي لهنا. واش نديرو؟ جبت vis كما راكم تلاحظوا، les vis ها هما. لازم les vis يكونوا في الخط تاع ال niveau laser. ها كما راكم تلاحظوا، هاذوما راهم فيكسين غير في ال placo برك. ومن بعد نجيبو ال cornière تاعنا، هاي ال cornière هاو كيفاه جاي، تجي ال cornière فوق ال vis اللي درناه هذا. ها. بعد نبرسيو نديسيو هنا، نديسيو البلاصة هذه كيما هنا راني ديسيت هنا، نديسيو لهنا، ديسينا لهنا. ومن بعد نجيبو الكتاب نقصوها بالكيفية هذه، نقصوها من الداخل، قصها من الداخل، طبقها تلياها وقص الاخر تاعك، تجيك خدمة نظيفة ما شاء الله. هنا خاوتي وعلاه درت الكاغط الزايد هذا، ومن بعد غندير la pâte هنا ونقفلها كيما هكا باش ما يبانش الشق هذا، ما تبانش بين البلاكه والبلاكه الشق هذا، تجي كيما هكا وتجي خدمة عندها. بعد نجيبو الكتاب نقصها من الداخل بالطريقة هذه. هكا راه كيما من بعد تجي البلاكه هنا نقصو 35 تاع caisson، تسمى هنا 25 ونزيدو لها 10 تاع الداكاشي، راح تجي خارجه. من بعد نديرو لها 6 هنا. كما راكم تلاحظوا خيوطي هنا رانا ركبنا القطعة تاع ال dix كما راكم تشوفوا، حكمناها بال niveau laser، قصيناها بالزايد ومن بعد حكمناها بال niveau laser وكوبيناها كيف هكا باش تجي niveau مع la cornière اللي درناها. هنا خاوتي كما راكم تلاحظوا كيفاه ساير. هنا خاوتي تحت بين la cornière وال cornière دوك نقصو قطع تاع la ferrure ونديرو chaque 60 نديرو la ferrure. هنا نديرو la ferrure chaque 60 كل 60 سنتيم نديرو la ferrure. هنا كيما هادي la cornière نديروها كيما هكا. ومن بعد نجيبو 34 اللي قلنا عليها قبيلة، نجيبو بلاكا 34 تاع placoplâtre ونلصقوها. اولا قبل ما نديرو البلاكا نديرو نفوتو الخيط تاع تريسيتي، نفوتو الخيط تاع تريسيتي ونديرو البلاكا تاعنا. كي نديرو البلاكا تاعنا نزيد نديرو la cornière، من la cornière نزيد نديرو قطعه 6 ولا 7 تاع lumière cachée، ومن بعد نفيني ونثقبو les spots وهكا ونكمل ال finition تاعنا. donc كي نكملو خاوتي كل ما ندير خطوة نزيد نعطيكم خاوتي كيفاه.